الله الرحمن الرحيم. اولا باش نعلمكم كيفاش تحمي نفسك من les hackers تاع الويفي. كاين اللي يدخلوا بالويفي برامج ما تفيقش بهم. Alors ندخلوا حنا للمودام تاعنا كي العايد، هاي ليك configuration تاع المودام كيما راكو تشوفوا، هاي ليك configuration تاع المودام. ندخل شوية برك، voilà تخرج لنا، نكتبو admin يدخل لل modem. Voilà نجو alors la base basique كيما راكم تشوفوا basique، نجو لل DHCP هاوليك يخرج لنا هنا، راك تشوف هاو ال PC تاعي، هذا المودام وهذا micro portable، راك تلقى واحد اخر داخل. Alors حنايا باش نحمو روحنا ما السيد ما يقدرش يدخل، نرفدو هذا راك تشوفو فيه هو MCA address. Alors نجو ال wireless LAN، نحوسو على wireless LAN، OK نهبطو لتحت كامل نلقاو wireless MCA S address filter، wireless MAC address filter. Alors البلاصة هذه راهي فارغة، على كل حال انا راني حاكم زوج، voilà راني مبلوكيهم. نديرو هنا في البلاصة هذه coller copier، voilà يولينا الاخر، ونديرو زمج voilà. ومن بعد في اخر مطاف نروحو ل tools، بعد ما نروحو ل tools كل حرة الميكرو داون ديماريتو، نديرو reboot، نخلوها كيما راهي restart. ومبروك عليك حميت نفسك من سراقين الويفي، وشكرا. معكم هشام الشنوي.